الثقافة القدرة على تحفيز التغيير الحضاري. الفنون والثقافة هي أيضا أدوات معترف بها لمشاركة المجتمع. تعاني مدننا وقرانا من نقص المساحات الثقافية والفنية، ربما لأن المباني التقليدية كالمسارح والسينمات وغيرها تتميز بتكلفة عالية في البناء والتجهيز والتشغيل، وعدم وجود أماكن لممارسة الفنون والثقافة سوف ينعكس سلبا على الأماكن التي نعيش بها، حيث تعاني من الفوضى وسوء السمعة أحيانا، مما يؤثر على تعامل المجتمع مع أهالي هذه المناطق وبالتالي على حالتهم الاقتصادية والاجتماعية، ومع ما تبذله الدولة من مجهودات واضحة في الآونة الأخيرة في تحسين وضع العشوائيات والقرى، إلا أن ذلك لا يزال ينقص تواجد الثقافة والفنون في هذه المناطق. لذلك يأتي صوب هو مساحات للفن والخير والتقدم، يأتي كحل استراتيجي لهذه المشكلة. صوب هو مفهوم استراتيجي بدأته المدينة في عام 2013 يهدف إلى دعم اقتصاديات الثقافة الإبداعية ورفع وعي المواطنين حول كيفية استخدام الموارد المحلية لبدء مشروعات الريادة وتحسين الصورة الاجتماعية. فكيف تعمل استراتيجية صوب؟ وما هي مساحات صوب التي نهدف إلى نشرها؟ أنا أحمد صالح من المدينة للفنون. استراتيجية صوب تعمل على إعادة استكشاف أماكن جديدة وطبيعية للترويج لها كمساحات للفنون والثقافة، أماكن طبيعية تمارس أدوارا مختلفة داخل حياة الناس كالمقاهي ومحلات التزيين، محلات البقالة، الساحات إلى آخره، لدعم الاقتصاد الإبداعي للثقافة الذي يمكن أن يلعب دورا مؤثرا في التنمية المستدامة والتغيير الاجتماعي من خلال تغيير خيال المواطنين في كيفية استخدام مواردهم لبدء المشاريع الاجتماعية والثقافية. مراحل العمل: أولا، إعادة رسم خريطة ثقافية للمنطقة وصناعة دليل عنها يشمل القصص الشهيرة والأساطير، القصص والتراث التاريخي، أبرز الصناعات والحرف التقليدية في الحي، أشهر الشخصيات التي نشأت في هذا الحي، معاني وقواعد التصرف في الحي لزائريه. ويتم صناعة هذا الدليل بالتعاون مع الأهالي وبمشاركة فنانين ومهندسي تخطيط حضري، مما ينتج في النهاية خريطة ومسارات ثقافية في هذه الأحياء تجعل نظرة الأهالي تتطلع ناحية مستقبل مشرق لمنطقتهم. المرحلة الثانية: تدريب أهالي الحي خاصة النساء والشباب على مهارات فنية كحكي القصص والكولاج والمسرح الاجتماعي والحرف التقليدية، وتدريبهم على كيفية إدارة مساحاتهم الطبيعية وتجهيزها بأبسط الأشياء لتصبح مساحات للممارسة الثقافية. المرحلة الثالثة: تقديم منتجات فنية وفعاليات في الحي يستطيع زائرو الحي أن يتمتعوا بها ويعيدوا استكشاف الحي معنا. لقد قمنا بتطبيق هذه الاستراتيجية في إحدى المناطق الأكثر شهرة بالعنف في مدينة الإسكندرية، وهي منطقة كرموز، وخلال رحلتنا مع الأهالي اكتشفنا الإمكانيات الضخمة في هذا الحي، وسمعنا أشياء طيبة عن الأهالي الذين لم يكن لديهم صوت قوي في الحي، واكتشفنا أنه يعتبر حي ثقافي بالطبيعة. شارك في هذه المرحلة مهندسي تخطيط حضري من إيطاليا وفرنسا ولبنان واليونان ومصر وفنانين من مصر، بالإضافة إلى نساء وشباب من أهالي حي كرموز. تقول المهندسة اللبنانية الفرنسية فرح مكي عن هذه التجربة: في أحد صباحات أيام إبريل العادية وفي شارع جانبي مزدحم من حي كرموز كنا نتقدم في اتجاه مبنى دونبوسكو، عندما لفت انتباهنا شيء غير مألوف وحدقت به الأعين، فقد كان الهدوء المخيم على المباني الخشبية المعلقة فوق أسطح المنازل يعترض جو الإثارة المحيط. قام بعضنا مدفوعا بالنظرة النمطية للظروف المعيشية غير المستقرة في هذا الحي بالربط بين بيوت الحمام والعشوائيات. ولحسن الحظ كان وجود أحمد مدير مؤسسة المدينة قد ساعد في إيضاح الأمور وتصحيح ما فسرناه بشكل خاطئ. فقد قال أحمد أن هنالك الكثير من هذه المباني الخشبية في مختلف أنحاء المدينة، وأن الكثير من سكان كرموز يضمون أكثر من 10 أمتار لمنازلهم لبناء منازل تأوي مئات من الحمام، وهو ما يخلق طابع حضاري استثنائي، ويستطيع سكان الحي عبر هذه الغرف العلوية للحمام رؤية التكوينات المتعددة التي ترتكز فوق المساكن المجاورة.
اكتشافنا لشخصية كرموز لم يستلزم الذهاب لأراضٍ جديدة، بل تطلب رؤية عميقة للحياة اليومية والأوضاع المادية لشوارع كرموز. في النهاية أشكر كل من عملوا معي على هذه الاستراتيجية التي نحلم بنشرها في كل أرجاء وطننا العزيز مصر. أخص بالشكر أشيما برافين من الهند، ومهاب صابر من مصر، وفرح مكي من لبنان وفرنسا. ونرجو أن تقرأوا المزيد في كتاب كرموز مسارات ثقافية الموجود في الوصف، وأخبرونا عن أحيائكم. وإذا كنتم ترغبون في وجود مساحات صوب بها، مساحات للفن والخير والتقدم.